العاشقين مراد المشتاقين شمس العارفين سراج السالكين مصباح المقربين محب الفقراء والغرباء والمساكين سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين وسيلتنا في الدارين صاحب قاب قوسين محبوب رب المشرقين ورب المغربين جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين أبي القاسم محمد بن عبد الله نور من نور الله يا أيها المشتاقون بنور جماله بلغ الأولى بكمال كشف الرجال بجمع الحاصل محمد صاحب التاج والمعراج والمراد والعلم دافع البلاء والوباء والكهت والمغد والعلم اسمه مكتوب مرفوع منفوش ومنقوش في اللوح والقلم يا رسول الله انظر حالنا يا حبيب الله اسمع قالنا يا رسول الله انظر حالنا يا حبيب الله اسمع قالنا يا رسول الله انظر حالنا يا حبيب الله اسمع قالنا يا رسول الله انظر حالنا يا حبيب الله اسمع قالنا إننا في بحر غم مبرك يجي سهل أشكالنا يا رسول الله انظر حالنا يا حبيب الله اسمع قالنا الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين الصلاة والسلام عليك يا خاتم النبيين الصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نبي الله بس يا حجي بس لا ترجع ورا لا ترجع لا ترجع ورا لا ترجع ورا لا ترجع هذا بالرحمة ارجع تفضل والصلاة والسلام عليك والصلاة والسلام عليك وعلى آله وصحبه وسلم.